الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. سبحان الله ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. سبحان الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر سبحان الله. وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. سبحان الله. صدق الله العظيم.